أنا مش عارفة يا هدى ما بترديش عليا ليه؟ أنا اللي غلطانة إني سبتك تتعودي تجيبي الورقة في آخر دقيقة قبل الهوا. حرام عليكي، أعمل إيه دلوقتي؟ أنا مش محضرة أي حاجة أتكلم فيها. ليه بتعملي كده بس ليه؟ ادعيلنا بقى يا ماما أنا وهدى ننجح في الاختبار بتاع القناة النهاردة. من ساعة ما اتخرجت يا ماما وأنا عمالة أدور في كل مكان على شغل مش لاقية. نفسي بقى أنجح في الاختبار وأتعين في القناة دي وأبقى مذيعة ناجحة ومشهورة. بدعيلك يا حبيبتي من كل قلبي. ربنا عالم انا تعبت وشقيت قد ايه عشان توصلي للمرحلة دي وتاخدي الكلية اللي نفسك فيها. حلم حياتي انك تبقى مذيعة مشهورة وتعوضينا بقى عن الشقة والفقر اللي احنا عشنا فيه. بس يا حبيبتي انا كنت عايزة اعرف هو انت ليه قلتي لهدى على موضوع الاختبار ومسابقة القناة دي؟ يعني مش قصدي حاجة، بس هدى مستريحة ماديا وباباها يقدر يتوسط لها في اي شغلانة، لكن انت يا حبيبتي مش لاقية ومفيش حد يتوسط لك، فلو كان في فرصة كنت ممكن تستغليها. لا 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 يا ماما، استغل ايه؟ انت عارفه ان الموضوع ما بيتحسبش كده، محدش بياخد رزق حد، ده نصيب في الاول وفي الاخر. بصي يا ماما، دي مسابقه وده اختبار، يعني مش هبقى فيه لوحدي، اكيد معانا ناس تانية كتير، وارد انا اكسب وارد هما يكسبوا، فليه ما ادهاش فرصه تجرب هي كمان حظها، يمكن يكون لها نصيب. فاكد يا ماما لو كانت هي مكاني كانت هتقولي وما كانتش هتخبي عليا. انا كده اتاخرت جدا، خاصه اني لسه هعدي عليها. يلا باي بقى، سلام. ايه يا بنتي كل ده عشان تجهزي في ايه؟ ما انا قايلالك من بدري ان النهارده الاختبار، عايزين نروح بدري بقى. يعني انا متوتره اصلا من الصبح، فمش ناقصه توتر التاخير كمان. ايوه يا ريهام، ما انا كنت باخر على قد ما اقدر عشان كنت كلمت بابا يتوسط لي في موضوع الاختبار ده. قلت له اسال كده لو يعرف حد، يعني يكون يعرف صاحب القناه عشان يعديني في الاختبار يعني كده، والموضوع يبقى سهل بالنسبه لي. بس للاسف شكل بابا ما يعرفش حد، عشان كده بقيت محبطه ومش عايزه اروح. ما تروحيش ليه وتحبطي ليه؟ تبقي عبيطه فعلا لو ما روحتيش وضيعتي الفرصه. على فكره حتى لو باباكي ما يعرفش صاحب القناه او ما يعرفش حد يعرفه، انت جربي، انت حاولي واسعي. القناه عايزه مصورين وعايزه مذيعات وعايزه معدين، يعني قدامك كذا فرصه ما تضيعيهاش. بجد يا ريهام انت مذيعة شاطرة جدا وانا متنبئلك بمستقبل كبير. الكاميرا بتحبك، في بينك وبينها كده جاذبية وكيمياء، حتى الجمهور كمان بطريقتك واسلوبك خليتيه يحبك جدا. بتعرفي امتى تبدأي وامتى تنهي وبتعرفي تتواصلي معاهم كويس. ميرسي يا عادل على المجاملة الرقيقة دي، مش عارفة أشكرك إزاي على دعمك ليا. كلامك بيديني ثقة في نفسي كبيرة قوي. بس عايزة أقولك إن نجاحي ده أو شطارتي مش نابعة مني كده لوحدي، انتوا بتتعبوا ورا الكاميرا كتير قوي. يعني انت مثلا مصور شاطر قوي، لولا شغلك دوت أنا هبقى ولا أي حاجة. معلش يا ريهام اتاخرت عليكي. مفيش مشكلة يا هدى يا حبيبتي، ولا يهمك، إن شاء الله هنلحق، كده كده لسه فاضل دقايق على الهوا. بس يا ريت تحاولي المرة الجاية تخلصيه بدري عشان ألحق أقراه قبل ما أطلع على الهوا بس. اوكي بس مش عايزاكي تقلقي، انا معدة شاطرة جدا، يعني هتلاقيني كاتبالك كل النقاط اللي المفروض تتكلمي فيها، يعني مش هتحتاجي وقت ولا حاجة. تمام يا هدى، شكرا لتعبك يا حبيبتي. يلا يا ريري استعدي بسرعة جدا، مفيش وقت، يا دوب تلحقي تقريه، المخرج بيستعجلنا، بيقول باقي دقايق قليلة جدا ونطلع هوا. اوكي عندك حق فعلا، مفيش وقت، يا دوب الحق اقراه بقى واستعد. حاجة تفرس بقى هي اللي تبقى المذيعة وأنا اللي أبقى معدة وأتعب لها وأحدد لها النقاط اللي هتتكلم فيها، وهي بس تطلع تقولي الكلمتين على الشاشة. إزاي الكلام ده؟ أنا كنت رايحة وفاكرة أنا اللي هبقى المذيعة. بالرغم إن بأخر ورقة الإعداد على قد ما أقدر وبرضه بتنجح في الحلقة، مفيش فايدة. بس أنا المرة دي بقى محضرة لها حاجة، أما أشوف هتعدي منها إزاي وتوريني هتنجح الحلقة إزاي من غيري، عشان أنا الكل في الكل وأنا الأهم مش هي. انا مش عارفه يا هدى ما بترديش عليا ليه؟ انا اللي غلطانه اني سبتك تتعودي تجيبي الورقه في اخر دقيقه قبل الهوا. حرام عليكي، اعمل ايه دلوقتي؟ انا مش محضره اي حاجه اتكلم فيها. ليه بتعملي كده بس ليه؟ بقول لكم ايه، لو قصتنا النهارده عجبتكم وعايزين تكملوها للاخر وتعرفوا ايه اللي هيحصل، ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك واللايك عشان اتشجع اعمل لكم فيديوهات وقصص تاني اكتر واكتر، وعشان قناتنا تكبر بيكم وبدعمكم. برضه ما بتردش برضه.
أيوة بقى، رني كمان وكمان عشان تعرفي قيمتي، مش انتي لوحدك، القناة كلها كمان تعرف قيمتي. طالعين بيكي السما، موراهمش غير ريهام راحت، ريهام عملت، ريهام سوت، وناسبين كل النجاح ليكي وناسيين تعبنا. حتى أستاذ عادل اللي طلع بيكي السما. أما شوف بقى هتعملي ايه وهتنجحي الحلقة النهاردة ازاي من غيري. مش معقولة يا هدى، أنا كده بدأت أقلق عليكي. مش معقولة كوني كويسة وما بترديش عليا، أكيد حصلك حاجة. وبعدين يا ريهام، ما بتردش عليكي لحد دلوقتي، هتعملي ايه؟ كذا مرة اتكلمت معاكي في الموضوع ده وقلتلك شدي عليها شوية، ما ينفعش عشان تبقوا صحاب تيجي على شغلك، الشغل حاجة والصداقة حاجة تانية. أعمل إيه بس يا عادل؟ هدى من النوع اللي بيزعل بسرعة، وأنا ما حبيتش أشد معاها في الشغل عشان ما تحسش يعني إن أنا بتأمر عليها أو بديها أوامر أو في فروق بينا في الشغل وكده. وقلت أمشيها زي ما هي حابة وخلاص. لفت نظرها أكتر من مرة ومفيش فايدة، فقلت أجي على نفسي أنا ومفيش مشكلة. بس عمري ما كنت اتوقع ان هي تحطني في موقف زي ده. اتصرف ازاي انا دلوقتي؟ ما بتردش عليا وما جاتش، واحنا زايعين على الحلقه بقالنا يومين ومش عارفه هطلع اقول ايه، مش محضره اي حاجه. لازم نتصرف ونلاقي حل، ما ينفعش الحلقة تتلغي. عارفة معناه إيه إن الحلقة تتلغي؟ هيأثر على مستقبلك هنا في القناة جدا. لا ما ينفعش، لازم نتصرف. أيوة، أنا جاتلي فكرة. بس أنا عرفت أنت هتطلعي تقولي إيه النهاردة. أنا أعرف موقع ترندات، يعني ممكن يجيب حدث اليوم ومعاه تقارير كده مكتوبة سريعة ملخصة يعني تحت الترند. ممكن أنا أدخل على الموقع ده وأشوف إيه ترند الساعة يعني وتتكلمي. وبصي أنا هعمل لك شاشة فيها الكلام المكتوب الملخص وانت تقري منه، وبطريقتك بقى واسلوبك الجميل تعرفي توصلي المعلومه، وانا متاكد ان الحلقه هتنجح جدا. تقول ايه يا عادل؟ مش قادره اصدق. هي فعلا فكره حلوه قوي، بس انا خايفه. اول مره اعمل الطريقه دي، هتعرف تظبطها معايا ولا ايه؟ ده برضو سؤال تسأليه، عيب عليكي، ما انت عارفة ان انا مصور شاطر. ما تقلقيش خالص، هظبط لك الدنيا زي ما انت عايزة. خليكي انت بس واثقة في نفسك واطلعي وانت مطمنة، وان شاء الله الحلقة هتبقى تمام، وانا متأكد انها هتكسر الدنيا. انا مش عارفه اشكرك ازاي يا عادل على فكرتك الرائعه دي، وعلى موقفك الجميل اللي انت وقفته معايا ده. انا ما ينفعش مبقاش واثقه في نفسي طول ما انسان جدع زيك واقف جنبي. بص، المخرج بيستعجلني، انا هروح بقى احضر نفسي على ما انت تجهز الموضوع وتجهز الشاشه بتاعتك. خير يا فندم، بلغوني وقالوا لي ان رئيس القناة عايزك بعد الحلقة. انا عملت حاجة غلط ولا ايه؟ لو في تأثير حصل النهاردة يا فندم، فوعد حضرتك انه مش هيتكرر تاني. دي حاجة كانت خارجة عن ارادتنا. لا لا لا، مين قال كده يا ريهام؟ بالعكس، انت مذيعة شاطرة جدا وليكي مستقبل كبير معانا قوي في القناة. انت قبل ما تختمي الحلقة النهاردة جابت كمية مشاهدات كبيرة جدا واعلانات ما جاتش قبل كده في تاريخ القناة. الحلقة كسرت الدنيا، اتكلمتي فيها عن مواضيع مفيش أي شاشة سبقتنا فيها. ايه ده؟ انا متفاجئة من اللي حضرتك بتقوله ده. انا مش عارفة اشكر حضرتك ازاي على الكلام الجميل اللي كله تشجيع ليا ده، وكلام حضرتك شهادة اعتز بيها. لكن انا عايزة اقول لحضرتك ان ده مش من مجهودي لوحدي. انا مجرد بس طلعت قلت كلمتين كده على الشاشة. المجهود كله للاستاف اللي موجود ورا الكاميرا. والصراحة الفكرة ما كانتش فكرتي، الفكرة كانت فكرة عادل. هو اللي جاب الترند بتاع النهاردة. خلينا نتكلم في حاجة تهم الرأي العام. كل اللي انتي بتقوليه ده أكيد طبعا صح، عمري ما أختلف معاكي فيه، بس اللي لازم نأكد عليه وما نضيعهوش هو حقك. لازم نشكرك على مجهودك الكبير، طريقتك وأسلوبك مع الجمهور. لا بجد انتي منجحة البرنامج جدا، الجمهور بيحبك والكاميرا بتحبك جدا. عشان كده القناة بتاعتنا بتتمنى ان انت تمدي العقد بتاعك معانا اكتر من سنة، وكمان ليكي مكافأة كبيرة قوي من القناة النهاردة. ايه حضرتك بتقول ايه؟ انا مش عارفه اشكرك ازاي يا فندم. دي حاجه تحفيزيه حلوه قوي، وموضوع ان انا امد العقد معاكم دي حاجه تفرحني وتشرفني اكيد. القناه اول طريق نجاحي، انا حبيت القناه جدا ونفسي اكمل فيها عمري كله. هاي يا ريهام، ايه الاخبار؟ سمعت ان رئيس القناه كان قاعد معاكي وعايزك في موضوع مهم. ايه اللي حصل؟ طمنيني. طب بصي استني، هروح اسلم الكاميرا بس للمساعد واجيلك عشان افهم الموضوع بالتفصيل. ايه يا ستي بقى، طمنيني ايه اللي حصل؟ انا قلقت في الاول، بس تعبيرات وشك بتقولي ان الموضوع مبشر. طمنيني ايه اللي حصل؟ طبعا انا فرحانه قوي يا عادل، والفضل بعد ربنا يرجع عليك في فكرتك الجميله. عايزه اقولك ان الحلقه النهارده كسرت الدنيا، والمدير كان بيشكرني عليها قوي وقدم لي كمان مكافاه، وطلب مني ان انا امد العقد بتاعي معاهم كام سنه كمان. بجد مش عارفه اقولك ايه.
ما تقوليش أي حاجة، المجهود مجهودِك أنتِ اللي إنسانة ذكية وموهوبة وأسلوبِك في الإلقاء حلو أوي، أنتِ فعلًا الجمهور بيحبِّك عشان كده أنتِ نجحتِ. وبمناسبة اليوم الجميل ده، أنا كان جوايا أمنية ونفسي تتحقق. أنا يا ريهام يعني مُعجب بيكِ أوي، وكنت عايز آجي أتقدّم ليكِ وأقول لوالدتِك يعني إن هي توافق على خطبتنا وكده، بس مش عارف رأيِك إيه؟ إيه يا عادل بتقول إيه؟ مش عارفة، أنت فاجأتني بس أنا موافقة طبعًا، أنت إنسان طموح وإنسان كويس جدًا، وأنا حاسة إني هابقى متطمنة على نفسي أوي وأنا معاك. ما فيش فايدة برضه، أنا مش عارفة إزاي عرفت تنجّح الحلقة، لأ وكمان تجيب كمية المشاهدات دي وتطلع ترند، أنا مش عارفة في إيه، يالّا المهم إن أنا ما أخسرهاش دلوقتي، هاتصل بيها وأقول لها إن أنا حصل لي أي ظرف، اتعرّضت لحادث سرقة أو أي حوار كده عشان أطلّع نفسي من الموقف، كأن الموضوع كان غصبٍ عني وما أخسرهاش برضه. إيه ده؟ دي هدى أخيرًا بترن، إيه يا هدى؟ في إيه يا بنتي طمنيني عليكِ، إيه اللي حصل؟ أنا قلقت عليكِ جدًا، كده برضه يا هدى؟ بس الحمد لله مش مهم، المهم إن هي عدِّت على خير وربنا سبِّب الأسباب للأحسن. بُصّي اسبقيني على البيت بسرعة عند ماما، عندي ليكِ مفاجأة كبيرة، عندي ليكِ خبر حلو وأنا هاجي لِك على هناك. إيه ده، إيه المفاجأة دي؟ أكيد عادل بقى جاي يحتفل معاكِ هنا بنجاح الحلقة طبعًا، وهي دي المفاجأة اللي أنتِ محضّراها، إن الحلقة بتاعتِك النهارده طلعت ترند صح كده؟ حبيبة قلبي ألف ألف مبروك، يا رب دايمًا كده من نجاح لنجاح، داعية لِك دايمًا يا حبيبتي، وأهلًا وسهلًا بيك يا عادل، نورتنا يا حبيبي. شكرًا جدًا لحضرتِك يا طنط، أنا بس كنت جاي وكان عندي طلب وباتمنى إن حضرتِك توافقي عليه، أنا كنت باتقدّم لريهام وباتمنى توافقي في أسرع وقت ممكن على خطبتنا، أنا هاخد ريهام بشنطة هدومها واللي تقول عليه كلّه أنا موافق وهاجيبه لها. يا حبيبي ألف ألف مبروك، ربنا يساعدكم يا رب، أنا لو عليّا يا حبيبي ما فيش أي مشكلة، أنا موافقة، وموضوع إن هي تجيب أو أنت تجيب دي كلّها يا حبيبي شكليات، أهم حاجة بس ريهام تبقى موافقة وتبقى مبسوطة. ألف مبروك يا ريهام، مبروك يا عادل، ربنا يساعدكم يا رب، يبقى دي بقى المفاجأة اللي أنتِ كنتِ قُلتِ عليها يا ريري، آه. الله يبارك فيكِ يا هدى، عقبالِك، وممكن يا طنط بعد إذنِك لو ما كانش عندِك مانع، بما إنِّك يعني موافقة وريهام موافقة، خير البر عاجله، ممكن بقى نقرا فاتحة دلوقتي ونخلّي يوم الخميس الجاي نلبس الدبل. ما فيش أي مشكلة خالص، نقرا الفاتحة ما نقراهاش ليه؟ يا يوم هنا وسعادة وفرح وسرور.